مشروب سحري تيقوي المناعه، كيخلصكم من الم الراس، ضيق في الصدر، ضيق التنفس، كذلك العطسه الكثيره ولا الزكام بصفه عامه. هذا المشروب هذا تقدروا تعطيوه كذلك للاطفال، كيشربوه الرجال النساء جميع الفئات، ما تخافوا من حتى شي حاجه. مشروع اللي هو طبيعي جدا. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر باش تعرفوا كيفاش حضرنا. السلام عليكم، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى يا ربي هذا الفيديو تلقاكم بخير وعلى خير. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نعطيكم واحد الوصفه اللي غتعالج لكم ان شاء الله بزاف ديال الاعراض ديال الزكام، السخانه، العيا، الصداع ديال الراس. المهم هاد الاعراض هادو ولاو بزاف الناس مصابين بهم مؤخرا. ان شاء الله هاد الوصفه تكون العلاج لكم. هاد الوصفه تقدروها تاخذوها في الصباح ولا تاخذوها ملي تبغيو تنعسوا، ماشي مشكل، ما كاين حتى شي فرق. هاد الوصفه راه تهنيكم بزاف من هاد الاعراض اللي ولاو دابا. المهم ما نحتاجوش فيها المقادير اللي هما كثار بزاف، غادي نحتاجو فقط الليمون ولا الحامض، حنا تنقولوا بالدارجه المغربيه الحامض، وغادي تحتاجوا قرنفل مطحون، هو هذا البنات، المسمار باللغه العربيه هو هذا، اللي غادي ندير البنات غادي تاخذوا كاس وغادي ناخذوا هاد الحامضه هادي، غادي نقطعوها شرائح اللي هما دايرين، وغنلوحها في هذا الكاس هذا. الليمون ولا الحامض غني بزاف بالفيتامين سي اللي تيقوي لكم المناعه، وكذلك قرنفل عنده الفوائد الكثيره بزاف. مهم تناولوا هذه الوصفه هذه بكثره باش تهنيكم من هاد الاعراض اللي ولاو دابا. المهم هنا درت الحامض، درت غير شي طريفه الحامض. غندير هنا غنزيد عليهم معلقه المسمار ولا قرنفل مطحون، وغادي نزيد على هادشي كامل غادي نزيد عليهم ماء سخون طيب. غادي نغطي عليها وغادي نخليها تطلق واحد مده 3 دقائق 2 دقائق كيف تبانت لكم هذيك الحامض تطلق فيها بزاف، ونعاود نطلقها. من بعد ما دازت واحد 3 دقائق هكا، خليتها حتى دازت 3 دقائق، غادي نزيد عليها ملعقه من عسل النحل. اللي ما عندكمش عسل النحل تقدروا تعوضوه بعسل زمزم، اللي كيتباع في الحوانت، كاين بكثره، تلقاوه في مرجان، تلقاوه في بيم، سميتو عسل زمزم، حتى هو راه كيعوض العسل الحور بالنسبه للناس اللي ما عندهمش العسل الحور. المهم هذه هي الوصفه. صافي كتصفيوها من بعد ما كيكونوا مطلوقين فيها بطبيعه الحال هاد الطريفات ديال الحامض، كتصفيوها وكتشربوها. تقدروا تشربوها على الريق ملي تفيقوا، وتشربوها تاني ملي تبغيو تنعسوا. والله يشفي الجميع. هاد الاعراض دابا راه ولاو بزاف الناس راه تصابوا بهم. ان شاء الله جربوا هاد الوصفه هذه، راه كتقوي لكم المناعه ديالكم. ما تنساوش كذلك تناولوا البرتقال بكثره، فيه الفيتامين سي بكثره كيقوي المناعه، وكذلك الفلفل الاخضر الفلفل الاخضر هذاك اللي تنديرو في تنديرو في الطاجين، وكنديروه اللي كنديروه في الشلاضه. ديك الفلفله الخضراء بالضبط راه كتحتوي على الفيتامين سي بكثره. بالنسبه للناس اللي ما عارفينش هذه المعلومه هذه، حتى هو تناولوه بكثره، تناولوه هكاك بلا ما طيبوا ما حتى حاجه، تقدروا ديروه في شي شلاضه هكا وكلوه. والله يجيب الشفاء للجميع، ونتمنى هاد الوصفه هذه تجربوها وتردوا عليا في التعليق، وما تبخلوش عليا باللايك ديالكم كتشجيع ليا فقط. ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. بسلام عليكم.